نتوما مزيانين، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في النهار السابع من challenge ديالنا. اليوم كما كتشوفوا الجو تشتا، اي حاجة اليوم انوليتها. كانت عندي خصني نمشي نقرا، كان خصني نمشي نسوق، حتى شي حاجة. اليوم غادي نبقاو في الدار حيت اصلا هاد الجو تكمش تشرب شي حاجة سخونة. فهمتوا الجو اليوم. فال challenge ديالنا غادي يكون اليوم. شوفوا فقت تقريبا شي ساعة دابا تقريبا 11، يعني فقت مع ديك 9:30 9، دابا 11. وجدت هاد les macarons اللي عملت البارح. انا عارفه البارح ما شرحت لكم شي بزاف حيت في الليل الاغلبية ما كنصورش. هاد الكريمة اللي نداخل عملت بالنكهه الليمون وجات واعرة. عندي هنايا les macarons، عملت هنايا اتاي. donc النهار ديالنا بادي على مزيناتو، فغادي نعمل شي حاجة غادي نتفرج فيها وفي نفس الوقت غادي ناكل. donc حنايا في النهار السابع، 3 ايام اللي بقى لنا من ال challenge ديالنا. عارفه واحد اليومين ما نزلتهمش وانا شرحت لكم علاش. ما باقي لنا والو في هاد ال challenge هذا، وموراها كنفكر نعاود لكم واحد story time وقعت لي. لا قررت انني غادي ننزلها عاد نقول لكم الموضوع ديال علاش كيهضر. فهضرت بزاف تبارك الله، اتاي برد راه مبقاش كيطلع ديك السخونيه اللي كانت في الاول. واش تبغيو بعد story time نكون انا كنعمل ميك اب في نفس الوقت كنعاود لكم؟ ودخلوا الانستغرام، هذا هو الانستغرام اللي غادي نبقى نهضروا فيه، نبارطاجيو مع بعضياتنا شي حاجات. تما كاينين ستوريات، كاينين des posts، كاين فتما حسن. so دابا الا ناكلو بركة من الهضرة بزاف. باقي خصني نمونطي لكم فيديو البارح باش ينزل يا اليوم يا غدا، كنظن غالبا غدا حيت يلاه نزلت فيديو. رجعت عاود المشكل stockage، يعني وقيلا خصني حتى نسالي مونتاج الفيديو اللي قبل عاد نقدر نسالي هاد الفيديو هذا، حيت ما عنديش بزاف l'espace الصراحة. هذه هي المشكلة الصراحة. اما لو كان عندي l'espace راه نصور لكم، واكثر حاجة كدير وقت هي مونتاج، فهذه هي المشكلة. دابا بلا ما نهضر بزاف نفطر باش نشوف واش نقدر نسالي مونتاج عاد نكملوا على النهار ديالنا. Hi again. عارفه عاديكم غريبة من الفطور ما صورت حتى شي حاجة حيت stockage، فاضطريت انني نعمل مونتاج للفيديو. ساليته مسحت les vidéos اخرين باش قدرت نصور لكم. دابا مشكلة انا كنعاني منها. غادي نوجد راسي حيت خارجه تقريبا هذه 6. تخيلوا ملي فطرت بقيت شوية، بقيت كنمونطي قيله شي 4 ساعات المونتاج تقريبا. شي بدا كيخرج على السيطرة. انا غادي نوجد راسي دغيا حيتاش خصني نمشي لواحد الحاجة ضرورية. المستقبل ديالي مبني على هاد الحاجة اللي خارجه منا اليوم، خارجه منا، خارجه عليها. شوفوا الميك اب اليوم غيكون غريب، ماشي عمركم شفتوني به اصلا، عمركم شفتوني انا بالميك اب، زعما بغيت نقول عمركم شفتوني. صافي انا بديت كنخرف. نعمل شي powder، شوية تحتي لا blush، concealer، لا هاي lip gloss، نمشط حوايجبي. شنو باقي اخر؟ صافي هادشي اللي غادي نستخدم. و crayon. دابا برد الحال، ف l'hydratation ضروري. هيدراتيو حتى يدكم حيت الوضع بدا كيخرج عن السيطرة. فكما قلت لكم غادي نمشط حوايجبي هما الاولين. انا اصلا ما كنحتاجش شي زعما نطراسي حوايجبي ولا هادي اصلا. ايوا هبط شوية عافاك. صافي. سير تلعب. شوية ال highlighter، هاد ال highlighter هذا عزيز على قلبي، عزيز على قلبي. فدابا هادي ما غادي نعمل شي ماسكارا. شوية ال gloss. دابا حتى شي حاجة ما تبغي تفتح. صافي سالينا. دابا غادي نلبس على قلبي، نلبس شي حاجة في الكحل ونلبس معاها بوطات، حيت اصلا الجو الشتا. Let's go. هبه. تدا، واخيرا العشاء وجد.